ما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. لا ini gitu Allah Allah ini aja terus kita لو أنزلنا هذا القرآن لو أنزلنا هذا القرآن ini itu support dengan
وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون والله الذي لا إله إلا هو الله الذي لا إله إلا هو الله الذي لا هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا الله الملك القدوس السلام المؤمن
يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم وهو العزيز الحكيم صدق الله العظيم। लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें।